الحمد لله رب العالمين الذي جعل لنا من أنفسنا أزواجا لنسكن إليها وجعل بيننا مودة ورحمة، ونصلي ونسلم على إمامنا وقدوتنا وحبيب قلوبنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام، الذي هو خير الأزواج على الإطلاق في حياة البشرية جمعاء، لأنه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه هو الكمال بذاته، وهو الجمال بعينه، وهو الفضائل كلها دون استثناء. ألم يقل الله سبحانه وتعالى مثنيا عليه: وإنك لعلى خلق عظيم؟ اللهم نعم. يا أيها الإخوة والأحبة، نحن نعيش اليوم أياما عصيبة. لا أعني أبدا الحرب، ولا أعني الحالة الاقتصادية، لا أبدا، وإنما عنيت شيئا آخر، وهو تلك الدعوات التي تأتي من المشرق والمغرب تدعو لمساواة المرأة مع الرجل وإعطاء المرأة حقوقها، وكأنهم يرون فينا أننا لا نعطي النساء حقوقهن، على أننا نحن الأمة الوحيدة التي شرفها الله تبارك وتعالى بشريعة وعقيدة ودين وفضائل وكمالات ليست في أمة أخرى. لو رجعنا إلى حال المرأة في الديانات السابقة، سواء منها الديانات السماوية أو الديانات الأرضية، لرأينا أن المرأة على مر الزمن كانت مهيضة الجناح، حتى إن بعض الأمم كانوا يجعلون على فمها قفلا، وبعضهم كان يسميها شيطانا، وبعضهم كان يسميها أفعى. وجاء الإسلام ليقول الله سبحانه وتعالى: ولهن مثل الذي عليهن وللرجال عليهن درجة القوامة. أما غير هيك: ولهن مثل الذي عليهن. إن المسلمين والمسلمات، المؤمنين والمؤمنات، مساواة كاملة. ويقول لنا الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: النساء شقائق الرجال. يا سبحان الله، ماذا تريد المرأة أكثر من ذلك؟ لكن هناك أخطاء فادحة تصدر من بعضنا نحن الرجال في السلوك والعلاقة مع نسائنا. فقد تجد أحدنا مصليا صائما ذاكرا تاليا لكتاب الله، ومع ذلك هو في غاية السوء مع زوجته، قد يسبها، قد يشتمها، قد يضربها. طبعا وهذا كله مخالف لسنة النبي عليه الصلاة والسلام القائل: ما أكرمهن إلا كريم، ولا أهانهن إلا لئيم. رفض النبي صلى الله عليه وسلم على المسلم أن يسب المرأة أو يسب أحدا من أهلها أو يقبح الوجه أو يقول أي كلمة يمكن أن تجرحها أو تؤذيها. وأقول لهذا الرجل: يا سبحان الله، كيف تطيب لك نفسك بعد كل هذا السوء من التعامل معها أن تدعوها مساء إلى فراشك؟ سببتها وسببت أباها وأمها وقبحت وجهها، ثم تقول لها: تفضلي أنا بدي إياكي؟ أهكذا الإسلام؟
أهكذا الاقتداء بسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ أو ما سمعت النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وهو يبين لنا أن المؤمن إذا أحب زوجته أكرمها، قال: وإذا أبغضها لم يهنها، ما بيهينها أبدا، ولا بيزعجها، ولا يقبح الوجه، ولا يسب. لا يكون المسلم سبابا ولا شتاما ولا صخابا في الأسواق ولا لعانا. فكيف يمكن لرجل مسلم مؤمن يخشى الله تعالى ثم يتصرف بالسوء مع زوجته بهذا الشكل؟ لنأخذ صورة من صور لطف الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام مع نسائه. أليس هو قدوتنا؟ اللهم نعم. حضر الأحباش يوما فأرادوا أن يتبارزوا في المسجد، فقال الحبيب الأعظم لأم المؤمنين السيدة عائشة رضي الله عنها: أتحبين أن تنظري الحبشة وهم يلعبون؟ قالت: نعم يا رسول الله. قال: فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم معطيا ظهره لبيته، وأتت أم المؤمنين عائشة فوضعت ذقنها على كتفه، فإذا وضعت ذقنها على كتفه خدها أين أصبح؟ على خده، وأخذ يشجعهم. حديث في صحيح البخاري: هيا بني أرفدة، هيا بني أرفدة. ثم يقول لها: أما يكفي يا عائشة؟ تقول: لا يا رسول الله، وقت آخر. هيا بني أرفدة مرتين أو 3 مرات: أما يكفي يا عائشة؟ ثم يقول لها: كفى يا عائشة. رسول الله صلى الله عليه وسلم يجعل زوجته تتفرج بلغتنا على المبارزة. تدرون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سابق السيدة عائشة لما كانت فتاة هزيلة فسبقته، ولما بدنت سبقها فقال: واحدة بواحدة. هذا هو الإسلام، وهذا هو حسن التعامل مع النساء. أسأل الله أن يجعلنا على نهج نبينا المصطفى عليه الصلاة والسلام مع نسائنا لنكون سعداء في بيوتنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.